السلام عليكم. على بالكم باللي الدولة الجزائرية لو كان تغلق، لو كان تبلع قناة النهار، ترحم الكثير من الشعب الجزائري والكثير من الاشياء في الجزائر يولوا bien، يولوا لاباس. قناة النهار هذه على بالكم باللي شتتت عائلات، باصات ناس، يتمت اطفال، قتلت ناس، طفح الكيل، بلغ السيل الزبى. امام تاع مسجد دار الخير عش في سين وجيم. امام يوصل في رسالة الرسول عليه الصلاة والسلام، وينشر في كلام الله عز وجل، ويسعى لكي الناس يتهداو والناس يولوا للطريق، ويتعب ويعرق ويريسكي بحياته. نعم، يريسكي بحياته في بعض الأحيان، يرقي ويدير ويريسكي. هاو هذا risque اللي دارو، عاون السيد ب20 مليون ولا ما على باليش بدون وثيقة. والهضرة الهضرة الهضرة، والله ما راهي مع عايشة بوزمارن. هذه عايشة بوزمارن مجرد صحفية غلطت. كانت قادرة القناة هذه تاع النهار ما تبثش الصوالح اللي دارتهم عائشة. قال عائشة راكي غلطتي. كون جات قناة صح، قناة تخدم professionnelle، قال عائشة راكي غلطتي، السيد هذا الإمام راكي تسجلي فيه بدون علمه، ما نقدروش نبثوه، يشكي بيك، يشكي بينا، يأذينا. هذه عيشة قناة النهار خدمت بيها وضبحتها. نعم، ما كفاهم قناة النهار هذه، ما كفاوهمش الناس اللي ذبحوهم، ما كفاوهمش، ولا تذبح في ناس يخدموا عندها، حشاوها لها وذبحوها وضحوا بها وكانوا حابين يليكيدوها. هام داروا لها هذا القلب باش تتليكيدا، يا تروح للحبس يا يحبسوها يا يشارعوها، يا المهم يوسخوها وينتنوها امام العالم وامام الملأ. ومانيش ندافع على عيشة، طز في عيشة وفي قناة النهار وفي جميع إنسان يخدم في ذيك القناة التي شتتت العائلات. وانا شفت بعيني في القرية تاع زيرالدا، في حومتي وين ترعرعت وكبرت، وين زاد بابا وترعرع ويما وقاعدين، كيفاش شتتوا الكثير من العائلات ويتموا اطفال وكاع. قناة النهار نعم كانت كاينه ما وراء الجدران هذيك، وش ذبحوا ناس. ها مولاها انيس رحماني في الحبس. والله هذا رايي المتواضع. الدولة الجزائرية تضرب بيد من حديد وتغلق كاع قناة النهار هذه، أوه تولي رحمة. بزاف ناس النار شاعلة في قلبهم تطفى، ما كاش اللي يحبها القناة. تدخلوا للتعليقات غير الشتم، غير التطياح، غير السبان، والبلدان منا ومنا اللي يكرهونا ويتربصونا واللي راهم دايرين علينا حرب في الإعلام، يضحكوا علينا بسبة قناة النهار هذه. نعم، ومانيش حاب نزيد نهضر، parce que لو كان نزيد نهضر نضر، تغيظني بلادي انايا. هذه القناة normalement تتنحى كاع.